مرحبا. اليوم وصفتنا كتير طيبة وهي من المطبخ الآسيوي بامتياز، ولكن بطابع إيطالي نسبة لاستخدام الفيتوتشيني فيها بدل النودلز. وأكلتنا لليوم هي فيتوتشيني شريمب بصوص الثوم والزنجبيل. كتير مننا بيعشق الوصفات الآسيوية كونها تتميز بسحرها الخاص باستخدام الصوصات المتنوعة فيها واللي بتعطي للأكل مذاق ولا أروع. واليوم رح ننطلق برحلة عبر المطبخ الآسيوي واللي بيحتوي على نكهات مختلفة لنعمل هالوصفة المنعشة بنكهتها الساحرة واللي رح تنقلنا لقلب آسيا ونحن ببيوتنا. ولهيك خلينا نروح مع بعض ونشوف شو محتاج هالطبق الطيب من مكونات ومقادير. محتاجين شريمب، زيت السمسم، بصل أخضر، ثوم، فلفل أخضر، زنجبيل فريش، معكرونة الفيتوتشيني، شرايح فلفل أحمر، صويا صوص، وآخر شي أويستر صوص أو صوص المحار. بالبداية منجيب 5 بصلات خضر ومنفرمهم لشرايح بهالشكل، وبعدين بنضيف عليهم بحدود المعلقتين كبار من الزنجبيل الأخضر، بنبشرهم بهالطريقة، وآخر شي معلقة كبيرة من الملح، وبنحاول نهرسهم بهالشكل. وبطنجرة على النار بنضيف بحدود الربع كوب من الزيت النباتي و3 معالق كبار من زيت السمسم، بندفيهم على النار وباستخدام عود خشب. بمجرد ما نشوف هالفقاعات بنطفي تحتهم وبنصبهم على مزيج الزنجبيل والبصل، ولازم نسمع هالطشة، بنحرك وبنتركهم على جنب. وهلأ بنضيف شوية زيت على طنجرة على النار، بنحميه لحتى نباشر بقلي شرايح من الثوم. أنا هون استخدمت بحدود راس كامل أو حسب ما بتحبوا كمية الثوم تكون ظاهرة، وكمان 3 قرون من الفلفل الأخضر، وهذا اختياري. بمجرد ما نحصل على هاللون الذهبي منضيف بحدود الكيلو من الشريمب، منقلب لحتى تنشف كل ميته. وطبعا نحن بهالأثناء بنحاول نسلق المعكرونة لحتى تكون حاضرة معنا. وهلأ بعد ما نشفت مية الريدس أو الشريمب، منرش رشة من الفلفل الأحمر، كمان هذا اختياري، اللي ما بيحب ما في داعي. وبعدين ربع كوب من الصويا صوص، منحرك. وآخر شي منحط بحدود 4 معالق كبار من الأويستر صوص أو صوص المحار، ومنحرك كتير منيح هيك ليتعقد معنا الصوص مثل ما شايفين ويتسبك. وإذا ملاحظين ما ضفت ملح بهالمرحلة أبدا، لأنه مثل ما بنعرف الصويا صوص والأويستر صوص فيهن ملح كفاية، فبدنا نكون حريصين بهالمرحلة. وهلأ صاروا حاضرين ليستقبلوا الفيتوتشيني. منحرك كتير منيح لحتى تتشرب المعكرونة أو الفيتوتشيني كله الصوص مثل ما شايفين. وهلأ صار وقت نضيف مزيج البصل والزنجبيل مع الزيت. بنحرك شوي شوي بالمرحلة من تحت لفوق لحتى يختلط كل هالصوص الطيب مع المعكرونة والشريمب وياخدوا من كل النكهات. طبعا منكون قايمين شوي من مية سلق المعكرونة منضيفها ليساعد الخليط انه يتسبك معنا ويتشرب كل النكهات. وطبعا ما نبالغ بطهي الشريمب لانه هو بيستوي بسرعة حتى ما يجلد معنا ويصير قاسي عند الاكل، فبمجرد غلوتين وبنطفي تحته وهيك صار حاضر للتقديم. منصبه وشوفوا كيف مسبك وبنفس الوقت رطب ومو ناشف ابدا. الشريمب طري من جوا بشهي،
الفوتوتشيني عم تعلق علق ابدا مو خابصة معنا. يعني بنكون حريصين على مدة الطهي تبعها. يعني هاي مكتوب على العلبة من 12 ل 15 دقيقة. انا بمجرد 10 دقايق طفيت تحتها وكملت ال3 دقايق بالتقليب. يعني كملت طهي ال3 دقايق تبعها بالتقليب حتى ما تخبص معنا، ونكسب عند التقديم منظر مرتب وقوام حلو مثل ما شايفين. بتمنى عليكم تجربوها. طبعا أنا زينتها بشرايح من البصل الأخضر، أو ممكن برشة من الكزبرة الخضراء بتلبق معها كمان، وشرايح ليمون مثل ما شايفين. وطبعا فيكم تستخدموا سباجيتي بدل الفيتوتشيني، ممكن تستخدموا نودلز. هذا كله بيرجع لكم شو بتحبوا وشو بترغبوا. وبالمناسبة أنا استخدمت بحدود الباكيت ونص من الفيتوتشيني. وهيك وصفتنا بتكون خلصت. بتمنى تكون عجبتكم. ما تنسوني من اللايك والسبسكرايب وضغط زر الجرس ليصلكم كل شي جديد رح نزله إن شاء الله. باي باي.